مسلسل مثل القمر بيعيشنا حالة رومانسية وحب من هالحب القديمين، الحب يلي بين بنت فقيرة كتير وابن البيك بالضيعة، حب ولكن أكيد ما رح يكتمل بطريقة سهلة، عم بيكون في كتير مصاعب وحتى فراق وعذاب. خلينا نشوف. عفوا ست ريموندا، برمت علي الأوضة كلها وما لقيتها. وين بدها تروح يعني سليمة؟ مين بده ياخدها؟ انت بتعرفي يا ست انه انا سليمة، ما قصدي انت، انا بوثق بكل الشغيل اللي عنا. يمكن سقطت من ايدك بشي مطرح. مش ممكن، لانه صار لي زمان سعيد مش لبستها، بعدين مش من زمان شفتها بالعلبة. وانا نبشت بالعلبة وبالخزاين وبكل الجوارير وما لقيتها. ما في غير هي. مين قصدك؟ قمر الشحادة. هي صار لها فترة عم تجي على البيت، وأكيد هي سرقتها. أنا كمان بقول هيك. سعيد، لازم تبلغ الشرطة. روقي يا حياتي، يمكن نرجع نلاقيها. مستحيل، ما رح تبين، عم بقول لك هي اللي سرقتها. أما مسلسل سرايا عابدين يلي بخبر قصة الخديوي إسماعيل مع كل النساء يلي موجودين بالقصر وكل المؤامرات يلي عم بتصير بالقصر، عم ينعرض من الاثنين للجمعة على الساعة 6 المساء على شاشة ال MTV. وأكيد تذكير سريع بأنه برامجنا ومسلسلاتنا وفقرات MTV Alive موجودين على mtv.com.lb وعلى application ال MTV. خلينا نرجع نشوف مشهد من سرايا عابدين ونتابع. يترموا على السلم، ولا مين شاف ولا مين دري. هو ايه ده يا ماريا؟ ده عمل يا شفق هانم، العمل اللي وعدتنا بيه زبيبه البصاره، عدته عليا النهارده الصبح وقالت لي نخلطه بقطر اي حد من اللي احنا عايزين نسحر لهم. قطر؟ ايه قطر ده؟ قطر، شعر، ضوافر، حتة من الملابس الداخلية كده يعني. طب والحاجات دي هنجيبها ازاي؟ يوه، هو في احسن من ده مكان؟ أنا هستنى كل واحدة منهم لما تخلص الحمام بتاعها وألم الشعر اللي وقع منها في الحوض، وعلى رأي المثل كل شنب وله مقص. طب تفتكري العمل ده هيضرهم؟ يوه، هو أنت لسه بتفكري فيهم بعد كل اللي بيعملوه فيكي ده؟ ما تقلقيش، مش هيضرهم، هو بس هيكفينا شرهم ويسد قلب الخديوي عنهم، ومش هيبقى طايق يبص في وشهم ولا حتى يشم ريحتهم. يا رب إن عاشوا أكلوا دبان، وإن ماتوا ما لقوا أكفان. دبان؟ طب بطلي زن بقى ولبسيني الشبشب بسرعة، يلا. أما هلأ فرح ناخد وقفة سريعة ومن بعدها بنكون مع فقرة Top Stories، خليكن معنا.